عباد الله، واحد ضرب 10 سنين في الحكومه، دار والو، كتقرب الانتخابات كيبدا يعطيك الوعود بحال انت مسوخ ولا ما عرفتش كيسحبوا انت هبيل ولا ما عندك ذاكره ولا والو. كنجي نبدا الفرق ما يحشم غندير ودير اصاحبي، شحال هادي كنتي كندير تاك، غنديرو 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 غنديرو. فوزي القجع راه كان في الحكومه، كان فوزي القجع في الحكومة وزير. واش فوزي القجع عنده شي صراعات؟ واش كان محارب؟ بالعكس، كان يصول ويجول، بالعكس هو السوبرمان ديال الحكومه، وزير المالية مشكر. ايوا شكون اللي منعو يحل مشكل الفراقشيه؟ حيت البعض يقدر يقول لك ما هو عارف الفراقشيه وعنده ميزانيات، ربما المرحلة الجاية مرحلة ديال محاربة الفساد، رئيس حكومه. ولا اعتقد حنا دابا اكون بغى يخدم مع اخنوش شويه، كون كان زعما اراده ديالهم. شنو كبر من وزير الماليه؟ فهم بغيت على رئيس الحكومه، surtout اكثر دستوريا ونظريا والورق راه كبر، ولا بحال وزير الداخليه. على وزير الداخلية لما راه مرؤوس رئيس في الورق، في الدستور، ولكن واقعيا شكون اللي قوى في الواقع؟ راه وزير الداخلية قوى من رئيس الحكومة على صعيد الممارسة الادارية وعلى صعيد الممارسه. وكذلك وزير فوزي القجع، كيفاش زعما اللي طلع تما رئاسة الحكومة غادي يدير؟ وعلاش ما دارش دابا؟ يكون مشكر. علاش ما ينشرش اللائحة ديال الناس اللي كيتلقاو الدعم في القطاع الفلاحي، في القطاع الصيد البحري؟ وهذه اكبر نقطة سوداء في السجل السياسي ديال فوزي القجع. انت وزير الميزانيه، الشفافية بحال الكره كرا اللعب. المغاربه اللي هلكهم هو فلوسهم، ما كيعرفوا كتمشي. وقالها جلاله، اين الثروه؟ صافي انت كتعطي الدعم. اجي الفلاحة شحال كان كياخذ هذاك كريمين اللي في الحبس دابا ديال بوزنيقه، ياك عنده جمعية اللحوم الحمراء؟ شحال كان كيتلقى داك كريم؟ شحال ديال الفلوس كتمشي؟ وبغيت نسول انا دابا، ولكن ما عندناش الحق نسولو. معاه كون كانت عندنا شي بيئه، فين هو داك التحقيق ديال اللحوم الحمراء، ديك الشوكة والطانكه البقره؟ والمغاربة نهار تفتح الصفحات الحقيقيه، شكون كان كيسمح لنا؟ غير القانون الجنائي وقانون الصحافه، وكان كيسمح لنا قوانين نهضروا معاكم داك الشيء اللي كنعرف. تصور كنعطيكم ماشي حنا بغينا، حيت حنا عندنا مشكل حقيقي جدا. طلعت تاكل كرموس، شكون اللي قالها لك؟ وانت كتدخل المحكمة بالورق ديالك، بالوثائق ديالك، اغرب دولة في العالم، وتقلب عليك، تبقى كتشوف كيفاش غادا المحكمه، كيفاش كيعلوك، واو واو واو، بحال كتفكر ديك المحكمة الادارية بداك البطاقه. وبغيت غير نتلاقى دوك القضاة، غير نشوف فيهم باحترام. والله حتى والله ما كندير polémique ولا كنكذب، بغيت نفهم كيفاش الشركات كامل عندهم statut فيها انت عجيب. ما كنبغيش نتفكر هادشي، ما كتبغيش تشك، تبقى تقول يعني داك الشيء غريب. انت منوض القيامة مع مجاهد، كتقول له عطيتني البطاقه، عطيتك البطاقه. ايوا انت المحكمة عيط البقالي، البقالي يقول لا، راه داروا المهداوي المستهدف وكانوا استهدفوا، ما بغاوش يجيبوه حيت كانوا عرفوا البقالي غيقول. وهذه نقطة اخرى كتفكرني في القجع. كيفاش كتمشي للحزب اللي شبع دعاوي في عباد الله، كيدعي الناس، حزب كيدعي عباد الله، اكبر حزب، وحتى هو القجع هو دعا الصحفي عادل القرموط. دابا انا كنبقى نشوف دابا الفوزي القجع، والله سيدي ما كناصبك شي، مادام انت دابا دعا القرموطي على واش؟ كنشوف الخبر، خبر ان الناس مشاو. لا دابا حنا ما عندناش ثقافة البلاغ. شحال دعا القجع من واحد؟ عرفتي شحال دعا القجع؟ بغض النظر فين كيمشي داك، هو انسان تيمشي تيدعي. حنا شوف السي القجع، وانت ولا المسؤولين اللي معاك، شي نهار يكون عندك قضاء مستقل 100%. انت عندك القضاء بنادم كيتبع وسط المحكمه، عندك قضاء كيتاثر. السيد كيقول لك غنمشي مع شنو قال لك un petit mot ولا شنو، انا كنتبع. غنحكموا ليه العام وغنقترحوا على السلطة ديال الدعم تمنعوا من الدعم ديال المؤسسة الدعم العمومي ما ياخذوش. اي voilà، هذه encore plus. هاد الشيء عام. علاش ما نحطيوهاش حنا نرزوها في الدعم؟ لا. زعما السي carte de presse، carte de presse. عرفتي علاش carte de presse؟ هذا هو في المحكمه، هو وراه مشى يدعى على carte de presse. Exact. Voilà، حنا يمنعوه في la carte. هي الاولى. واش واخا تحكم المحكمة؟ لا لا، والو والو، ما حكمناش المحكمه، ما هي الشريف. لا هو دليل. تابعوا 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 تابع تابع ديال وانا في المحكمه، تابع. شكون تابع؟ انا تابع، هو في المحكمه. هذه فيديوهات لم يبت فيها لا القضاء ولا حتى شي واحد. الحقيقة تبقى في التاريخ. شي نهار يكون عندك قضاء تيبت في هاد un petit mot واللي كيتسمصوا في المحاكم بالعلاري وما تكونش الانتقائيه، ديك الساعة الوزير يدخل للقضاء. شي اي وزير انا ولا مسؤول تيقول لي مشيت للقضاء سلوك حظ تا واش عندنا حنايا زعما؟ نبقاو نعاودوا شي، وكانت كتسمح لنا نقولوا المصائب اللي كنسمعوا. قال سلوك حضاري، تيسحب المغاربة راه بهايم ولا ما عرفتش كيفاش كيتصورونا. حنا كلشي قدامنا وكلشي كان. علاش هاد؟ علاش؟ انا المغرب كيخلعني الا كان فوزي القجع يكون رئيس حكومه. علاش؟ البارح دعا القانون، علاش دعيه؟ انا ماشي كنتبنى داك الشيء اللي قال هذاك السيد صحفي، كتب بلاغ، دار بلاغ، كتب له، صيفطو هو هكا، غتنشر هذا البيان عندك وفي الصفحة وغتقدم اعتذار مثلا. الا ما بغاش ينشر لك ولا كذا، oui، دير انت بيان حقيقة وصفه. شي اخطر عذاب ديال الصحفي هو تكذبوا قدام الراي، اجعله بدون مصداقيه. اما انت في واحد البنيه، القضاء ماشي مستنى، الناس باقيين كيتبعوا في المحاكم هكا بالعلالي، الشكايات شي كيبت فيهم، شي ما كيتبتش، شكاية كطريطه في سيمانه، شكاية كتبقى الابد الابدين ولا 3 سنين ولا 4 سنين وشنو. وفي الاخر يقول دعيه، اش دعيه؟ انت وزير الماليه، كاش دعيه؟ زعما تحقق الانصاف عندك الطريقه. اذا هنا كتجيني الخلعه، كنقول دابا هذا فوزي القجع كيدعي عباد الله. الملف الفراقشيه ما عرفناش لحد الساعة وزير واللي عطى الفلوس للصحفيين، ما عرفناش كاع المقاولات. وهذا الحزب ديال البام جاب لنا اسوء تجربه في العالم في الصحافه. احنا الدولة الوحيدة فوق الكره الارضية اللي فيه رقم المعاملات هما اللي غيتحكموا في الصحافه. سب في حق المغاربه، ما لقيناش شعب، ما لقيناش نخبه، ما لقيناش البشر كيترفع الصغائر ويفكر في الوطن. شي التشريع اللي جاب بن سعيد ها كنتفكروا، ماشي كنتفكروا كيفاش هاد المخاخ حطوا هاد الشيء، كيفاش هاد البشر عندك، كيفاش حنا كنقولوا 12 قرن وكذا وعندي كاس العالم السادس السابع، انت باقي كيشرع بعقلية القرون الوسطى، وانت بحال شي جزيره، ماشي بحال العالم. انت واش كاين شي دولة دايرة هاد الرقم؟ انتم المغاربة علاش لا صحة نجيب هذاك الشكر، غنتحكم في الصحافه، الصحة بغيتي ولا بغيتي غنحط دياولي وسنتحكم، وفي المحاماة صحات وسنتحكم. عرفتي غتبقى تحكم تحكم تحكم، في الاخر تما ولكن شكون غيهضر بهذا؟ ومع كامل يعني الاسف السي فوزي راه كنهضروا معاك بالحس، حيت انا شوف السي فوزي، انا اللي كنعرفو باش نطمئن لك، السياسة التزام، السياسة التزام، مبدا، فكره. شحال كاينه من خطه غندير باش نبدلوا هذا المغرب؟ خط، واما تاخذ خط، ما يمكنش انت مع حزب الاستقلال، مع حزب منسق الاحرار جهوي، شوية كدير حمله حزب الاستقلال ولا كتطلع رئيس النهضة ديالك ديال الاستقلال، شوية البام عادي مشكل، ولي هذا ما التزمش، اذا غدا باش يلتزم معك. جوج كتمشي الحزب اللي كيدعي الناس، كيدعي الناس، كيمشي يلقى كيدعي الصحفيين، كيفاه كتمشي الحزب اللي فيه عباد الله؟ كيفاه؟ اللهم الا لا كان شي واحد عنده هدف ديال ينهيك سياسيا، وانا نقولها لك، دخولك بعد لازت رئاسة البام عرفتي كاع داك التاريخ ديالك وداك الشيء درتيه في الكره، bye bye القجع، bye bye القجع. ولا استبعد شي واحد باغي مشى الركراكي مرحلة عاوتاني خصو يمشي هاد، خصوصا وتسمح لي نقولها لك، الا كان هاد الشيء غتكون ربما درتي اخطاء، والخطا اللي كنظن درتيه انا هذا رايي الشخصي، الشيء اكبر خطا درتي هو ديك بركان بوحدها، ماشي صحيح هذيك، ماشي في صالح هذا. وجوج واحد اللحظة بان انك انت صانع هذه النهضة الكروي، والحال ان قلتها لك بالمناسبه، الانجازات اللي وقعت في الكره مشروع ملكي، ان الدولة مدعم. بحال شي واحد تيقول لي بوريطه دار، تاش من بوريطه؟ تاش بوريطه اش دار؟ راه كاينه دولة ورا بوريطه ما كتشوفهاش انت، اللي كيمشيو ويستقبلوا اجهزة ولا جيد ومؤسسات، ولكن انت كيبان لك بوريطه شنو يدير؟ والله بوريطه والله لا راه باين بنادم، شي نقول لك هذا باين. بوريطه راس مالو ابتسامته، انتهى الكلام. يقدر ياخذ قرار في ذاك القضية حتى هادشي ديال الطاليان، وكل التضامن مع العائلة ديال ذاك الشاب مسكين الله يرحمه، كل الادانه وكل الحب للناس اللي تعاطفوا مع هذا السيد، كل الحب. ما يبقاش يقول لي صحابك حنا دوك الطباله ديال بوريطه لقجع فلان فرتله. كاين قطاعات لا عندك شي راس مال كتكون ابتسامة لبيسه شي حركات هكا نحتاجوك، ما تبدا وتاخذ القرار وتصنع لي السياسة الخارجية. كاين دولة وراء بوريطه كما كاينه دولة وراء القجع، مش القجع هو اللي غي. والقجع علاش ما قنعتيش يمين يامال؟ جوج خسارات عندك، ما قنعتيش يامال وما صنعتيش بطوله وطنية. ما تصنع نهضة بركان، هذوك اللاعبين جابتها الوقت، وانا قلتها لك في مناسبة صحيح، راه كان المغرب عنده واحد الزهر في ذاك وجود بونو، زياش، حكيمي، بوفال. عرفتي التاريخ بعد مرة كيجود، كيما بعد مرة واحد الوقت عطاك عويطه التاريخ، واحد الوقت عطاك القروج، واحد عطاك المتوكيل. هاد الدول اللي كيكون ما فيهاش ديمقراطية كتكون يعني شي لحظات بحال شي لحظة التاريخ خميرته كتفيض، لكن ما كيعطيكش استمرارية. اذا عطاك واحد المرحلة هذه، عطات واحد المرحلة هذه، عطات واحد. وانت السي القجع اعتقد بانك واش في شي مجاميع ولا ما عرفت كذا حاولتي انك انت صانع وهذا امر ربما خاص نقول لك لا سيدي، خاصك تمشي ترتاح. نجحتي هنا في الرياضة ورينا اخويا في السياسة. ياك انت وزير طالع على كل، تفضل. وملي غتدخل السياسة غ ستشوى كما شوية، اسمحوا لي التعبير، عبد الاله بن وشوية عبد الرحمن اليوسفي وشويه. علاش؟ لانه كاين مشكل بنيوي فيه النخبه، فيه السلطه، فيه كل شيء، يعني وضع الكارثي. واكبر عنوان، شوف دابا غير فاطمة الزهراء المنصور استدعيات البرلمان، شوية جايبين هذا التويزي رئيس الفريق، وتصور على الاقل بن سعيد نقولوا ديك القيادة الثلاثية واش كتسمى، تصور رئيس فريق، وهذا رئيس الفريق دابا هذاك التويزي، تصور من 92 هو في البرلمان، من 92 3، شنو هو اسهاماته البرلمانيه؟ شنو صنع في القواعد القانونيه؟ شنو الاسئلة اللي دار؟ شنو دار لقبيلته، لمنطقته؟ تشوف المنطقة ديالو تجيك البكيه. اشنو دار في هاد 33 عام؟ تصور واحد العشية غتلقاه مع ذاك بلهيسي عاوتاني كي يهضر ويخرج عينه وغيناقش. تصور بشر 33 عام وانت كتشوف لا اسهام له لا برلمان. هذا البام، هذا هو البام، وهذا هما الوضع. كنشوف انا هذا الفيديو اللي شفتوه مؤخرا خوتي المغاربه، في هذو مساكن جيش الودايه ديال الرباط، اصحاب الارض خرج شدوا الناس واعتقلوهم، وفي الاخر الكفاله باش يخرجوا ما عندهمش، داروا اكتتاب كيجمعوا الفلوس. في عهد القجع، في عهد هاد البام، في عهد هاد الحكومه، ابشع صوره. واعتقلتي البشر، جاي مسكين ارضو لقى راسو بنادم مسلوبه حريته، كيشدوا الناس، كيعتقلوا الناس، وفي الاخر كفالة باش يرخوا. باش نعالجوا حنا المشاكل؟ الاعتقال، قانون جنائي، الحبس، الحراسة النظريه، الخوف، هكذا سيتخلى الناس عن مطالبهم. عرفتي في هذه الحكومة لا جينا نشوفوا شحال ديال الدموع سالت، وشحال ديال الحريات سلبت، وشحال ديال المؤسسات تعطلت، وشحال هضرنا من الزمن القضائي والمدرسي والصحي، لو كان زعما شي ربط المسؤولية بالمحاسبه. ولكن من علاش حنا ذاكرتنا ربما حنا كنساعدوا ذاكرتنا، حنا الناس كنلقاهم جالسين كيناقشوا ديال القجعه كاش، والمغاربة فيقوا. واش الازمة ازمة لا يتفتح نقاش وطني، الاوراش الكبرى والسؤال انت كيفاش العدالة حابسه؟ انت تبقى تمشي دابا يلقى عندكم الوجه، اش كندير بك انت؟ حبستي المحكمة وحبستي لي الصحافة، ولقيت الناس كيدخلوا الحبس وكيجمعوا الدراهم باش يخلصوا الكفالات، والشكايه شي كطريطا شي ما كطريطاش. اش ندير بك باش انت وباقي غتجي مرة اخرى حكومة المونديال، حكومه. كنشكركم اخوتي المغاربه.